السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذا اللقاء. إتماما لما سبق فيما يخص ال formule متاع حساب ال puissance fiscale، قلنا لابد انك تعمل conversion من cheval vapeur الى الكيلو وات. 1 cheval vapeur يساوي 0.736، كنا حكينا فيه هذا الأمر في فيديو اللي فات. 0.736 كيلو وات، لأن ال formule المعتمدة في حساب ال puissance fiscale تعتمد الوحدة كيلو وات به، وبالتالي ال formule المعتمدة بالنسبة ل moteur thermique puissance fiscale تساوي، ناخذ الانبعاثات متاع ال CO2 اللي تخرجهم السيارة في كل كيلومتر، قداش من جرام في كل كيلومتر انبعاثات ال CO2، وهذا ال logique برشا، قسمة 45. علاش؟ لأن هي السيارة باش تدور معناها في المحيط، خارج في المحيط، كل ما تلوث أكثر المحيط كل ما يلزمها تخلص ضريبة أكثر، logique على الآخر. ونزيد ونجمع معاها ال puissance هذه en kilowatt، نقسمها على 40، واللي نلقاه نضربه في 1.6، هكاك باش نطلع ال puissance fiscale الموجودة في ال carte grise في 1.6. باش ناخدو تو مثال مع بعضنا، باش ناخدو fiche technique متاع سيارة ما، voilà ال fiche technique متاع السيارة هذه في ما هي هنا l'autonomie، تنرجعو لها بعد شوي. هنا transmission، باش نشوفو ال puissance، voilà ال puissance تاع السيارة هذه 84 chevaux. بالطبيعة لازمك تحولها للكيلووات، وكذلك بما يخصنا لهنا اللي voilà في l'autonomie l'émission de CO2 106 غرام في كل كيلومتر. اول حاجه يلزمني ال puissance 85، 84 ولا 85، 85، 84، نحولها بالكيلووات، 84 في 0.700، نرجع 84 في 0.736 باش نطلعو القوة en kilowatt، 61.824. به، ايش تقول القاعدة سيدي؟ L'émission de CO2 اللي هي 106، 106 هذيك 61، ماركيوها ال résultat هذيك 61.824، نرجعو لها ال puissance هذيك. قلنا l'émission نتاع ال CO2 106، نعملو parenthèse خير باش ما نغلطوش، 106 قسمة 45، سكر parenthèse، سكر parenthèse، plus parenthèse آخر، voilà ال puissance اللي ماركيناها 61.824، نقسموها على 40، نسكر parenthèse، ونضربو ال parenthèse داخلاني بركة في 1.6، 1.6 égal 4.8285 إلى آخره. بالطبيعة باش ناخدو l'arrondi نتاع، معناها ما ناخدوش 4.8، l'arrondi 5 chevaux، 5 chevaux fiscal، قوة جبائية، حصان جبائي. هذا هو، نتلقاو إن شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.